أهلا بكم مشاهدينا الكرام وحلقة جديدة من برنامج المشهد. مشهد اليوم يتضمن ملفين رئيسيين. الملف الأول تطورات العملية العسكرية الروسية في أوكرانيا، والملف الثاني المشهد في العراق. نبدأ مشاهدينا الملف الأول وهو التطورات الخاصة بالعملية العسكرية الروسية في أوكرانيا. حذر الرئيس الأوكراني فلاديمير زيلينسكي اليوم من أن بلاده قد تخسر عشرات الملايين من الأطنان من الحبوب بسبب حصار روسيا لموانئها على البحر الأسود، مما يؤدي إلى أزمة غذائية ستؤثر على أوروبا وآسيا وإفريقيا. قال زيلينسكي إن روسيا لا تسمح للسفن بالدخول أو الخروج، مؤكدا أنها تسيطر على البحر الأسود وتريد وقف اقتصاد بلاده بالكامل. تعد أوكرانيا مصدرا رئيسيا للحبوب والمنتجات الغذائية الأخرى وكذلك المعادن. أعلنت وزارة الدفاع الروسية إسقاط طائرة حربية من طراز ميج 29 بالقرب من سلوفانيسك بشرقي أوكرانيا، بالإضافة إلى تدمير 10 طائرات بدون طيار وصاروخين. وأضافت أنها تمكنت من قصف 38 منشأة عسكرية من بينها مخازن للذخيرة ومراكز للتحكم. يأتي هذا غداة مقتل 8 مدنيين في قصف استهدف منطقتي خاركييف ودونستيك، من بينهم 4 سقطوا في مدينة ليمان الواقعة في شرق أوكرانيا، وفق ما أفاد حاكم المنطقتين. قال أحد مساعدي رئيس بلدية مدينة ماريوبول الأوكرانية إن روسيا استأنفت قصف مصانع الصلب في أوزفستال بمجرد مغادرة الحافلات التي كانت تقل المدنيين بإشراف من الأمم المتحدة واللجنة الدولية للصليب الأحمر. ولا يزال عدد غير معروف من المدنيين والمقاتلين محاصرين في أوزفستال التي توفر شبكتها من المخابئ والأنفاق المأوى من القصف الروسي منذ أسابيع. بعد جهود قادتها الأمم المتحدة واللجنة الدولية للصليب الأحمر بالتنسيق مع أطراف النزاع، بدأ الأحد إجلاء مدنيين من أقبية مصنع أزوفستال للصلب في مدينة ماريوبول شرق أوكرانيا. من جانبه قال الرئيس الأوكراني فلاديمير زيلينسكي على تويتر إن أول مجموعة من 100 شخص تم إجلاؤهم إلى مدينة زابوريجيا الخاضعة للسيطرة الأوكرانية. وقال إن أوكرانيا تعمل أيضا مع الأمم المتحدة لإجلاء مدنيين آخرين من أزوفستال. آمل في توفير كل الاحتياجات الضرورية اللازمة لاستمرار عمليات الإجلاء من ماريوبول، وأنا ممتن بشدة لكل الذين شاركوا في الإعداد لعمليات الإنقاذ هذه والذين عملوا على توفير هذا الممر الإنساني. هذا وتوقع مسؤول في الرئاسة الأوكرانية أن تستهدف عمليات الإجلاء إلى جانب المدنيين المقاتلين المختبئين في منطقة مصنع الصلب. ومن جانبها أعلنت وزارة الدفاع الروسية في بيان أن الرئيس فلاديمير بوتين قدم مبادرة تم بموجبها إخراج عشرات المدنيين بينهم نساء وأطفال من أراضي مصنع أزوفستال في ماريوبول، وأن بعضهم توجه للمناطق التي يسيطر عليها الانفصاليون الموالون لروسيا في دونيتسك، فيما تم تسليم الذين اختاروا التوجه للمناطق الخاضعة لأوكرانيا لممثلين للأمم المتحدة واللجنة الدولية للصليب الأحمر. وأعلنت القوات الروسية السيطرة على ماريوبول، لكن بعض المقاتلين والمدنيين ما زالوا يتحصنون في مصنع أزوفستال للصلب، وهو مصنع ضخم من العصر السوفيتي أقيم خلال حكم جوزيف ستالين، ويضم عددا كبيرا من الأقبية والأنفاق. وتسبب حصار ماريوبول الذي قاتلت القوات الروسية خلاله قوات أوكرانية على مدى قارب الشهرين في تحويل المدينة الساحلية إلى منطقة دمار سقط فيها عدد غير معلوم من القتلى، بينما يحاول الآلاف البقاء على قيد الحياة دون ماء أو طعام أو صرف صحي. ذكرت المفوضية السامية للأمم المتحدة لشؤون اللاجئين أن أكثر من 5.5 مليون شخص فروا من أوكرانيا منذ بدء الحرب في 24 من فبراير الماضي. قالت المفوضية إن الإحصاءات تم تجميعها من مصادر مختلفة،
لا سيما البيانات التي قدمتها السلطات من نقاط العبور الحدودية الرسمية. يبحث اليوم وزراء الطاقة الأوروبيون في بروكسل اتخاذ قرار بوقف تدريجي لمشتريات النفط الروسي ومشتقاته في إطار العقوبات التي تفرضها دول التكتل على موسكو على خلفية العملية العسكرية الروسية في أوكرانيا. مسؤولون أوروبيون أكدوا أن هناك إرادة سياسية لوقف شراء النفط من روسيا على خلفية العملية العسكرية المتواصلة في أوكرانيا، وأشاروا إلى أن المفوضية الأوروبية ستعرض خلال اجتماعات في بروكسل هذا الأسبوع اقتراحا بشأن الحظر يتضمن فترة انتقالية تمتد حتى نهاية العام. وأجرت المفوضية الأوروبية محادثات مع الدول الأعضاء الأكثر تأثرا ومع الولايات المتحدة ووكالة الطاقة الدولية لإنجاز الاقتراح الذي سيعرض على الدول الأعضاء في التكتل. ويؤكد الأزمة الجديدة من العقوبات على روسيا وأنها قيد التحضير، حيث تهدف إلى فرض عقوبات على كامل المنظومة النفطية الروسية. وفي المدى القصير سيهدف أحد التدابير إلى زيادة تكلفة الشحن البحري للنفط الروسي. وتعد ألمانيا وإيطاليا وهولندا وفرنسا أكبر الدول المستوردة للوقود الروسي من غاز ونفط خام ومشتقات نفطية وفحم. وتؤيد معظم هذه الدول مبدأ الحظر التدريجي للواردات من روسيا، وتؤكد أنها بدأت بالفعل في تطبيق هذه الخطط. ويواجه القرار الأوروبي المحتمل صعوبتين أساسيتين وفقا للمسؤولين، حيث يعتمد بلدان أوروبيان لا منفذ بحريا لهما هما المجر وسلوفاكيا على أنابيب النفط الروسية، وهما غير متصلين بأي أنابيب نفط أوروبية. كما أن هناك مخاوف من أن تؤدي القرارات الأوروبية إلى ارتفاع أسعار النفط، مما سيؤدي إلى نتائج عكسية. ويشار إلى أن فرض عقوبات على النفط الروسي يتطلب إجماع الدول الأعضاء في التكتل الأوروبي. انتهى الملف الأول وننتقل مشاهدينا للملف الثاني وهو المشهد في العراق. ينضم إلينا في هذه الحلقة الدكتور حامد فارس خبير الشؤون العربية. أهلا بك يا دكتور. أهلا بك أستاذ نجلاء، وكل سنة وحضرتك طيبة وشعب مصر الكريم بألف خير. أهلا بحضرتك يا فندم وحضرتك طيب. الكتل السياسية في العراق أطلقت إنذارا مع قرب انتهاء مهلة التيار الصدري مقتدى الصدر بشأن تشكيل الحكومة التي أعطاها لقوى الإطار التنسيقي، بينما تواصل بعض الأطراف محاولاتها الأخيرة قبل الانفتاح على سيناريوهات متعددة. تطورات المشهد في العراق بعد هذا التقرير. يبدو أنه لا حلحلة في العقدة الحكومية في العراق، حيث يتأجج الخلاف على الكتلة الأكبر في البرلمان. وبعد مضي أشهر عدة على إجراء الانتخابات التشريعية في البلاد وسط جمود سياسي واستقطاب حاد بين الأحزاب الفائزة، حال دون انتخاب رئيس الحكومة أو تشكيل حكومة جديدة. شدد رئيس الوزراء مصطفى القادمي على أن الحل يكمن في استعادة الثقة بين العراقيين، وأكد القادمي أن العراق يمر بظروف معقدة، مشيرا إلى أنه هناك من حاول خلق فتنة طائفية في البلاد. كما شدد على ضرورة ترسيخ روح المحبة من أجل خدمة أبناء العراق، وضرورة العمل بروح الفريق الواحد لصناعة المستقبل. وقد أمر القادمي بتشكيل قيادة عمليات محافظة ميسان جنوبي البلاد على أن تتولى القيادة والسيطرة على الأجهزة الأمنية كافة في المحافظة. ويذكر أن العراق يعيش حالة من الجمود السياسي منذ أشهر على خلفية عدم التمكن من انتخاب رئيس جديد للبلاد وتشكيل حكومة جديدة بسبب الصراعات بين الفائزين بالانتخابات النيابية التي جرت في 10 من أكتوبر الماضي. وأظهرت نتائج تلك الانتخابات حصول التيار الصدري بزعامة مقتدى الصدر على الحصة الأكبر، إلا أن البرلمان فشل 3 مرات في عقد جلسة لانتخاب رئيس لعدم اكتمال النصاب القانوني. أرحب بكم مجددا، وأرحب مجددا أيضا بضيفي في استوديو النيل الدكتور حامد فارس خبير الشؤون العربية.
دكتور حامد، يعني انذار من القوى السياسية مع قرب انتهاء مهلة مقتدى الصدر لتشكيل الحكومة، حضرتك شايف هذا الانذار وقعه على الأوضاع في العراق ازاي؟ يعني طبعا استاذ نجلاء، بمجرد اجراء الانتخابات في اكتوبر الماضي ورغم مرور اكثر من 6 اشهر على اجرائها، الا ان الازمه تراوح مكانها في العراق ولم ياتي بجديد، رغم ان من المفترض ان تكون هذه الانتخابات هي ورقه مهمه في سبيل استقرار الاوضاع السياسيه في العراق. تم اختيار محمد الحلبوسي كرئيسا لمجلس النواب، ولكن عندما أتى الوقت لتشكيل الحكومة واختيار رئيس حكومة جديد، أصبحت الأمور صعبة، وأصبحت نظرة الكتل السياسية المختلفة إلى الأمور هي نظرة ضيقة، وأصبح كل طرف يريد أن يحقق مصالحه الخاصة على حساب مصلحة الشعب العراقي. وبدلا من أن يكون هناك أرضية خصبة مشتركة بين كافة الفرقاء في المشهد العراقي، نجد أن هناك يعني نوع من أنواع الانسداد السياسي الشديد. ورغم المهلة التي منحها مقتدى الصدر للإطار التنسيقي والقوى الأخرى للعمل على تشكيل حكومة، وهي التي تمتد لأكثر من 40 يوما ومن أول يوم في شهر رمضان المنتهي، إلا أنها حتى هذه اللحظة لم يتم التوصل إلى تشكيل حكومة. وبالتالي مقتدى الصدر وضع القرى في ملعب الإطار التنسيقي الذي لن يستطيع حتى هذه اللحظة، ولديه شرط وحيد وهو لابد أن تتضمن هذه الحكومة التيار الصدري، ولا يتم تشكيل الحكومة من الإطار التنسيقي فقط، وهو ما يرفضه تماما التيار الصدري باعتبار أنه ترك الملعب للإطار التنسيقي للعمل وبقوة على تشكيل حكومة عراقية جديدة خلفا لحكومة مصطفى القاسمي. ولكن هل الانفراج السياسي وارد أم أن هيبقى هذا الانسداد مسيطر على المشهد وعلى العملية السياسية في العراق برأيك؟ في ظني وتقديري كل المشاهد تؤكد على أن المشهد يزداد تعقيدا يوما بعد يوم، وليس هناك أفق لحل سياسي. على الرغم من المجهودات الكبيرة التي قامت بها حكومة مصطفى القاسمي في تواجدها في السلطة، سواء على المستوى الأمني والعسكري أو حتى على المستوى الاقتصادي، يعني أكثر من 1700 عملية عسكرية قامت بها حكومة مصطفى القاسمي في القضاء على فلول داعش والتنظيمات الإرهابية، برنامج الورقة البيضاء، العمل على أن تكون هناك مصالحة وطنية حقيقية، إلا أن وتهيئة الأجواء أيضا لإجراء الانتخابات في أكتوبر الماضي، إلا أنه على واقع الأرض نجد أن حالة الانسداد السياسي تزداد يوما بعد يوم، في ظل أنه ليس هناك إرادة سياسية حقيقية من قبل كل الأطراف الفاعلة في المشهد العراقي لحلحلة هذا المشهد. وبالتالي عدم اكتمال النصاب القانوني وانعقاد مجلس النواب لأكثر من 3 أعوام كما أشرت لأكثر من 3 مرات كما أشرت في تقريركم لاختيار رئيس الجمهورية واختيار رئيس الحكومة، إلا أنه لم يستطع ذلك لعدم اكتمال النصاب القانوني الذي يتطلب أن تكون هناك أغلبية الثلثين، وهي ما تتمثل في 202 عضو، وبالتالي الاحتياج إلى أكثر من 40 عضوا من الفئة المستقلة التي تنتمي إلى المستقلين لاكتمال النصاب القانوني، وهذا ما لم يحدث. وبالتالي المشهد ليس هناك رؤية حقيقية لاستقرار الأوضاع، ورؤية ضبابية ولا تنبئ ولا تنذر إلا بتصعيد خطير على واقع الأرض. ولكن كتلة الإطار التنسيقي كانت قد طرحت مبادرة للخروج من الانسداد اللي بتعاني منه العملية السياسية في العراق. مصير هذه المبادرة الآن إيه؟ يعني الإطار التنسيقي يريد أن يسير على ما هو متفق عليه عرفا في العراق منذ العام 2003، وهي أن يكون رئيس مجلس النواب كرديا، وأن يكون رئيس الجمهورية كرديا، ورئيس الحكومة شيعيا، ورئيس البرلمان سنيا. وبالتالي هذا ما لا يريده مقتدى الصدر، الذي يريد أن تكون هناك حكومة توافقية بعيدة تماما عن المحاصصة الدينية والمحاصصة الطائفية. يريد أن يختار حكومة كفاءات، وهنا نجد أن الصراع يبتعد أكثر وأكثر، أو وجهات النظر لا تقترب بل تتباعد أكثر وأكثر في ظل تمسك مقتدى الصدر بعدم الاندماج أو تشكيل حكومة توافقية يكون منها التيار الصدري، بعكس الإطار التنسيقي الذي يريد أن تكون التيار الصدري هو جزء لا يتجزأ من الحكومة الجديدة. وهذه هي نقطة الخلاف الجوهرية بين الطرفين.
ولكن ده العرف اللي بيتم عليه النظام في العراق دايما. ده حقيقي، ولكن هو مقتدى الصدر بعدما حصل على الكتلة الصدرية على أكثر من 71 مقعد في الانتخابات الفائتة، يعني وهي الكتلة الأكبر، وحصول تحالف الفتح يعني نسبته تقلصت بشكل كبير جدا، وبدلا من كانت قد حصلت على حوالي أكثر من 63 مقعد في الانتخابات قبل الماضية، ولكن تقلص نسبته وعدم حصوله على الأغلبية هو يريد أن تكون الإطار التنسيقي يريد أن تكون الأغلبية البرلمانية أو الكتلة الأكبر المهيمنة على الثلث المعطل نعم. أن تكون من الإطار التنسيقي، وهو ما يرفضه تماما التيار الصدري. وبالتالي العودة مرة أخرى إلى أن يكون هناك ائتلاف حاكم هي وجهة نظر مستبعدة من قبل مقتدى الصدر، الذي أعطى مساحة كبيرة وترك المساحة للإطار التنسيقي لتشكيل الحكومة. ومع ذلك رغم القرب على انتهاء هذه المهلة في 5 يعني في خلال أيام قليلة قادمة، يعني انتهاء مهلة 40 يوم، نعم. لن تكون هناك حكومة. وبالتالي التمسك بكل طرف من الأطراف برؤيته يجعل العراق في موضع صعب ومتشابك بالضبط. ولن تستطيع أي قوة أن تنفرد بالسلطة، ولن تستطيع أي قوة أن تشكل الحكومة. وبالتالي سيكون مصطفى القاسمي مستمرا بالإنابة، ولكن مع تقليص صلاحياته سواء الخاصة بالميزانية أو البرامج الاقتصادية التي تحتاجها العراق أو حتى العمليات الأمنية، وهي ما تنذر بواقع مؤلم للدولة العراقية في الفترة القادمة. ولكن الحكومة الحالية بتعتبر حكومة تصريف أعمال. إيه هو أقصى مدى زمني لهذه الحكومة كي يقبل باستمرارها في العمل؟ يعني طبقا للدستور العراقي ليس هناك إطار زمني، ليس هناك إطار زمني سواء لاختيار رئيس الجمهورية أو حتى يعني أكثر من 3 جلسات لاختيار رئيس الحكومة أو اختيار رئيس الجمهورية، ولم يتم على واقع الأرض اختيارهم. وبالتالي من الممكن أن تدور وتتعرض العراق إلى هزة دستورية خطيرة، وهي يعني الجمود السياسي الدستوري الذي لن تستطيع معه العراق استكمال باقي المسارات الدستورية السياسية التي من المفترض استكمالها من اختيار رئيس للجمهورية واختيار رئيس للحكومة، ثم بعد ذلك يقوم رئيس الحكومة باختيار وزرائه. وهذه هي النقطة المفصلية. والثلث المعطل هو نقطة كما في لبنان الثلث المعطل وأزمة الحكومة وأزمة تشكيلها، نجد أن هذه الأزمة تلقي بظلالها بشكل كبير جدا أيضا في العراق وبنفس المعطيات وبنفس الأهداف. نعم. اسمح لي دكتور حامد، معي عبر الهاتف الأستاذ يسري عبيد الكاتب الصحفي والمتخصص في الشؤون العربية. أهلا بيك أستاذ يسري، وكل سنة وحضرتك طيب. اهلا بك وبضيف الكريم وبالساده المشاهدين، وكل سنه وحضراتكم طيبين بمناسبه عيد الفطر المبارك. اهلا بحضرتك. نتحدث عن المشهد في العراق حاليا والفجوه بين التيار الصدري وبين كتله الاطار التنسيقي، كيف ترى هذا الخلاف؟ في البدايه اعتقد ان هذا الخلاف مستمر منذ فتره طويله. الانتخابات العراقيه اجريت منذ العام الماضي وحتى الآن لم يتم التوافق بين الكتل السياسية العراقية على تشكيل الحكومة أو على اختيار رئيس الجمهورية، والذي يتم اختياره عن طريق مجلس النواب الجديد. أعتقد أن الخلافات عميقة بشكل أنه الكتل السياسية العراقية حتى الآن لم تقترب من عملية تشكيل الحكومة. الأكراد بعدما تم الاتفاق على ترشيح شخصية توافقية بين الأكراد لرئاسة الجمهورية تراجعت الأمور بشكل كبير نظرا للخلاف بين الكتل الكردية والكتل الشيعية حول تشكيلة الحكومة. أعتقد أن هذه الخلافات مستمرة، لا يوجد حد أدنى من التوافق. أعتقد أن مصلحة الدولة العراقية لابد أن توضع أمام هذه الكتل، لأن المشهد السياسي العراقي الضبابي الموجود حتى الآن ينذر بخطر كبير على الدولة العراقية. رأينا فلول لداعش بدأت تخرج من جحورها مرة أخرى، عمليات ضد القوات العراقية، صواريخ تضرب على إقليم كردستان العراق من مدينة الموصل. المشهد الأمني بالتأكيد ينعكس بشكل كبير على المشهد السياسي. عدم وجود حكومة قوية مستقرة حتى الآن يؤكد بشكل كبير
أو ينعكس بشكل كبير على المشهد الأمني في العراق. وبالتالي أعتقد أن الكتل السياسية العراقية لابد أن تجلس، لابد أن تنهي هذا الخلاف المدمر منذ إجراء الانتخابات حتى يتم تشكيل حكومة ويتم اختيار رئيس للجمهورية العراقية. العراق دولة كبيرة لديها إمكانيات اقتصادية هائلة، ولكن أعتقد أن الأمور على الأرض الآن توحي بأن العراق دولة ضعيفة. القوى الأمنية العراقية غير قادرة الآن على السيطرة بشكل تام على الأمور في العراق، وبالتالي عدم الاستقرار السياسي يؤثر بشكل كبير على الوضع الأمني في العراق. أستاذ يسري، يعني هل تعتقد أنه سيكون هناك انفراجة في المشهد الضبابي الذي تحدثنا عنه منذ قليل، وسيكون هناك انفراجة سياسية إذا تم التوافق أو التنازل من جانب أحد الطرفين؟ حتى تحدث انفراجة أو حتى ينتهي هذا المشهد لابد أن يحدث تنازل من أحد الأطراف لصالح الطرف الآخر، ولكن حتى الآن لا يوجد في الأفق ما يؤشر على وجود هذا التنازل. الحالة العراقية مشابهة تماما للحالة اللبنانية، وإذا رأينا المشهد السياسي أو التركيبة السياسية في لبنان والعراق أعتقد أنها متشابهة إلى حد كبير، وهي تقوم على المحاصصة الطائفية سواء في منصب رئيس مجلس النواب أو منصب رئيس الحكومة أو منصب رئيس الدولة. نعم. وبالتالي أعتقد أن هذه العملية هي تعتبر الأساس في الخلاف الشديد الموجود الآن في العراق. الطائفية في العراق مستشرية بشكل كبير، والاختلاف بين الطوائف السنية والشيعية والكردية أعتقد أنه مستشري بشكل كبير، وهذا يؤثر على عملية التوافق بين هذه الكتل عندما يتم إجراء الانتخابات واختيار كتلة قوية تستطيع أن تشكل الحكومة. أعتقد أن لا توجد أي ملامح في الأفق للتنازل من جانب الأطراف. مقتدى الصدر والكتلة الموالية له لا تريد التنازل بشكل كبير. الكتل الكردية هي الأخرى لا تريد التنازل ولا تريد التوافق مع الكتل الشيعية لاختيار رئيس الجمهورية وبالتالي اختيار رئيس للوزراء. أعتقد أن المشهد العراقي حتى الآن لا توجد أي ملامح أو أي ضغوط من جانب أي الأطراف لإجبار الطرف الآخر على التنازل حتى يتم حل هذا المشهد وتشكيل حكومة واختيار رئيس للجمهورية في العراق. وأعتقد أن سبب هذه المشكلة هي وجود المحاصصة الطائفية الموجودة في تشكيلة الحكومة واختيار رئيس للجمهورية على أساس طائفي وعلى أساس إقليمي، سواء كردستان العراق أو سواء الطائفة الشيعية لاختيار رئيس الحكومة أو الطائفة السنية لاختيار رئيس مجلس النواب. نعم. أستاذ يسري عبيد، الكاتب الصحفي والخبير في الشؤون العربية، شكرا جزيلا لحضرتك. دكتور حامد، يعني الانسداد السياسي عطل تقديم مشاريع قوانين للبرلمان. هذه المشاريع بتتعلق بمصالح العراقيين، المواطن العراقي تحديدا. هل الشارع العراقي هيقبل باستمرار هذا الانسداد أم سيخرج محتجا على ما يحدث الآن؟ هو في نقطة جوهرية جدا يا أستاذة نجلاء، وهي الخاصة بأن أكثر المتضررين من حالة الانسداد السياسي في العراق هو الشعب العراقي قولا واحدا، لأنها لها هذه الأزمة السياسية الدستورية لها انعكاسات سلبية خطيرة جدا جدا على الشعب العراقي وعلى معيشته. نعم. رغم أن العراق لأول مرة منذ أعوام كثيرة، بل لأول مرة منذ عقود، أن تحقق هذه الأرباح الخيالية في بيع النفط والغاز. الأزمة الروسية الأوكرانية، هذه الأزمة لها انعكاسات إيجابية على العراق، بمعنى أن العراق أصبح مطلوبا أن يقوم بتصدير النفط والغاز الذي أصبح عملة تريد الكثير من الدول الحصول عليها بعدما تخلصت إمدادات النفط والغاز من روسيا ومن أوكرانيا. وبالتالي أكثر المتضررين في المشهد العراقي هو الشعب العراقي، ولكن الشعب العراقي منقسم على نفسه. هناك من يؤيد التيار الشيعي، وهناك من يؤيد التيار السني، وهناك من يؤيد بعض القوى الأخرى. وبالتالي هو مشهد صعب أن يكون هناك توحد، رغم أن الصعوبات الاقتصادية على كل الشعب العراقي، إلا أن الطائفية والمذهبية هي من تتحكم في شعور الشعب العراقي وفي مصائره، بعيدا تماما عن الأزمة الاقتصادية. ولكن هل تعتقد أن تشكيل حكومة أغلبية غير متاح حاليا، خاصة في ظل حالة الاحتقان المزمنة اللي بتشهدها القوى السياسية العراقية،
أم ربما يعني نقدر نقول إن هي ممكن تتكون بصفقة سياسية؟ يعني في ظني وتقديري أنه حتى لابد أن تكون هناك بارقة أمل ولو حتى ضعيفة للعمل على إيجاد أرضية خصبة مشتركة بين الفرقاء العراقيين. ولا بد من استثمار ما قامت به حكومة مصطفى القزمي، لأن إنجازات حكومة مصطفى القزمي على الأرض كانت إنجازات كبيرة جدا ولا يمكن إنكارها، سواء من خلال عودة العراق مرة أخرى إلى حضنها العربي. يعني شاهدنا أكثر من زيارة رئيس الوزراء العراقي مصطفى القزمي كانت للقاهرة. شاهدنا الدور المصري المحوري في العمل على استقرار الأوضاع في العراق، زيارتين متزامنتين لفخامة الرئيس السيسي للعراق لأول مرة لرئيس مصري منذ 30 عام. يعني شاهدنا مؤتمر الشراكة والتعاون والذي عقد في العراق والذي كان دافعا لإجراء الانتخابات. شاهدنا عمليات عسكرية نوعية نجحت في القضاء على التنظيمات الإرهابية. شاهدنا برنامج الورقة البيضاء وكيف كان ناجعا في العمل على تقليص عجز الموازنة في الميزان الاقتصادي والتجاري العراقي. شاهدنا محاولة أن تكون هناك انتخابات حرة ونزيهة، نجحت حكومة مصطفى القزمي في تأمينها ونجحت في أن تتم الانتخابات في كافة ربوع العراق. كل هذه الإنجازات لابد من استثمارها، واستثمار ذلك من خلال استثمار المسار الدستوري والمسار السياسي. عدم تشكيل حكومة يجعل العراق في فراغ دستوري وفي فراغ حكومي، وهذا الفراغ الحكومي ستكون له انعكاسات سلبية خطيرة على هدم كافة الإنجازات التي تمت في خلال حكومة مصطفى القزمي. وأيضا يعني الرؤية العربية الداعمة لاستقرار العراق، يعني كل الدول العربية. شاهدنا الصندوق العراقي السعودي، وشاهدنا التبادل والصندوق السيادي الإماراتي العراقي، وكيف كان لهذه الدول الكبيرة وعلى رأسها مصر دور محوري في استقرار الأوضاع في العراق والعمل على تهيئة الأجواء في الفترة السابقة. عدم التناغم في الداخل العراقي سيهدر كل هذه المقدرات وسيهدر كل هذه الإنجازات التي تمت على الأرض، ويعود بالعراق مرة أخرى إلى الحرب الأهلية والمحاصصة الطائفية، وهو ما لا نريده. نعم، ولكن في ظل كل هذه المعطيات برأيك هل هينتهي المطاف بتشكيل حكومة أغلبية سياسية بقيادة مقتدى الصدر أو أحد قيادات جبهته؟ هناك يعني احتمالين لا ثالث لهم. الاحتمال الأول وهو أن تتراجع كل قوى سياسية خطوة إلى الخلف، ويكون هناك جلوس وتفاوض والعمل على إيجاد يعني مخرج لهذه الأزمة الدستورية الحكومية. وإذا لم يكن هناك يعني جلوس على مائدة المفاوضات تعقدت الأمور أكثر فأكثر، فإننا سنتجه إلى الاحتمال الآخر وهو إجراء الانتخابات البرلمانية مرة أخرى. وإذا أفرزت نفس الواقع الذي أفرزته نتيجة أن القوى التي الموالية لإيران فقدت أرضيتها على واقع الأرض، يعني هذه القوى كتحالف الفتح الذي يعني يدين بالولاء لإيران وهو معلوم للكل، هذا التحالف فقد الكثير من شعبيته على واقع الأرض نتيجة أن المواطن العراقي على مدار السنوات الفائتة منذ العام 2003 لم يشعر بأي تحسن اقتصادي، وبالتالي من الممكن جدا أن تخرج الانتخابات بنفس النتائج. وإذا خرجت بنفس النتائج فإننا سندور في حلقة مفرغة وعدم تشكيل حكومة مرة أخرى، وبالتالي المشهد صعب التكهن بنتيجته في العراق. إذا نستطيع أن نقول أنه إذا تعقدت الأمور أكثر فأكثر، فهل من الوارد أن يحل البرلمان وأن يكون هناك تشكيل للحكومة من قبل قوى الإطار التنسيقي مقابل انسحاب مقتدى الصدر؟ يعني في ظني وتقديري أنه حتى هذا الطرح هو طرح جيد جدا وبيتناسب على واقع الأرض، ولكن مقتدى الصدر لن يتخلى لأنه حصل على الكتلة البرلمانية الأكبر ويريد أن تكون كتلته وهي الكتلة الصدرية هي الكتلة الأكبر والمهيمنة في البرلمان، لأنه حصل على أكثر عدد من الناجحين وهو 71 مقعد ولن يتخلى عن هذا. ويأتي بعده التحالف السني بقيادة محمد الحلبوسي وغيره
غيره من القوى السياسية التي تنتمي إلى التيار الصدري. يعني الكتلة الصدرية وتحالفاتها أكثر من 160 مقعد في البرلمان، وبالتالي عندما يريدوا أن يكون هناك تشكيل للحكومة الجديدة فإنهم يحتاجون إلى 42 مقعد فقط لتشكيل الحكومة، وهذه الجزئية من الممكن أن يحصلوا عليها من خلال النواب المستقلين. ولكن هي النقطة الجوهرية، هل سيقبل الإطار التنسيقي بذلك؟ على الرغم من أن التيار الصدري منح الفرصة للإطار التنسيقي لتشكيل الحكومة وأعطى له 40 يوما، إلا أنه لم يستطع حتى تشكيل الحكومة، ولم يستطع يعني أن تكون هناك توافقات على واقع الأرض تنتج واقع جديد يكون خادما للقضية العراقية في ظل الانقسام الحاد الكردي في اختيار رئيس الجمهورية. نعم. هذا الانقسام انقسام خطير، يعني هناك الحزب الديمقراطي وهناك الحزب الديمقراطي الكردستاني، وكل منهما له مرشحه ويريد أن يكون المرشح لرئاسة الجمهورية منهم. لذلك لابد أولا أن يكون هناك ترميم للبيت الكردي والتوافق على مرشح وحيد، لأن هذا سينتج واقع جديد ليكون يعني قادرا على تهيئة الأجواء لاختيار رئيس جمهورية بعيدا تماما عن الصراعات الداخلية في البيت الكردي. هو مقتدى الصدر زي ما حضرتك ذكرت منذ قليل منح قوى الإطار التنسيقي مهلة حتى العاشر من شهر شوال لتشكيل الحكومة، ولكن ما يعني هيكون المشهد شكله إيه في العراق إذا انتهت هذه المهلة دون تشكيل الحكومة؟ يعني قولا واحدا يعني لن تستطيع قوى الإطار التنسيقي، لن تستطيع تشكيل الحكومة، لأنها إذا كانت لديها القدرة والمقومات لتشكيل هذه الحكومة مر أكثر من شهر كامل. يعني احنا بنتكلم إن هذه المهلة تم منحها في 1 رمضان. أيوة. والمهلة إلى 10 شوال. يعني احنا بنتكلم في 40 يوم، مر منهم أكثر من 31 يوم، وبالتالي لم يتبقى إلا 9 أيام. كل المؤشرات تؤكد أنه لا أفق لحل سياسي في العراق، وبالتالي ستستمر حكومة مصطفى القزمي في تسيير الأعمال أو تصريف الأعمال باعتبارها حكومة ناقصة المهام وناقصة الامتيازات، لأنها لن تستطيع وضع الميزانية العامة للدولة، وضع البرامج الاقتصادية، مواجهة الإرهاب الذي يحتاج إلى الكثير والكثير من المجهودات الكبيرة لمواجهة العمليات والتنظيمات الإرهابية الخطيرة التي تريد أن تسيطر على مفاصل الدولة العراقية. نعم. وعودة العراق مرة أخرى إلى عصر الظلام والشر. وبالتالي كل هذا المشهد لن يتم إلا إذا يعني حصل توافق، وإذا لم يحدث توافق ففي ظني وتقديري سنكون أمام يعني مشهد جديد، وهو إجراء الانتخابات مرة أخرى في العراق، إجراء الانتخابات البرلمانية مرة أخرى في العراق، وحل هذا البرلمان. هل من المتوقع أن يكون هناك تدخل من قوى خارجية لإحداث نوع من المصالحة أو التوافق بين الجانبين؟ يعني في ظني وتقديري أن هذه القوى التي من الممكن أن تلعب دورا محوريا لهذه الأجواء لابد أن تحوز على ثقة كل الأطراف، وأن تكون ناظرة إلى مصلحة الدولة العراقية. نعم. من أكثر الدول التي لديها ثقل في الداخل العراقي ومنفتحة على كل الأطراف وتريد استقرار الدولة العراقية هي الدولة المصرية وفخامة الرئيس السيسي. الدولة المصرية قادرة فعليا على أن تلعب دورا محوريا في تهيئة الأجواء في العراق. يعني نشاهد دور مصر المحوري في القضية الليبية، وكيف لها يعني كانت هناك اللجنة الدستورية وكان هناك في مصر منذ أيام قليلة اجتماعات ما بين مجلس النواب الليبي والمجلس الأعلى للدولة لمحاولة إيجاد قاعدة دستورية لإجراء الانتخابات، ودور مصر المحوري في العمل على توقف الميليشيات المسلحة في ليبيا وإيجاد أرضية مشتركة في ليبيا. شاهدنا دور مصر المحوري وكيف تمد لبنان بالغاز، وشاهدنا دور مصر المحوري في دعم الشقيقة العراق. وبالتالي الدولة المصرية قادرة على أن تلعب، ومعها طبعا محور قوي جدا وهو تحالف المصالح لخدمة المنطقة العربية. نعم. وهو المحور المصري الإماراتي السعودي. نعم. باعتباره محور هام يكون قادرا على تجنيب المنطقة من ويلات نوعين يعني أخطر من قضيتين، قضية كورونا التي ما زالت تلقي بظلالها، والأزمة الروسية الأوكرانية وانعكاساتها على أزمة الطاقة من ناحية، وأزمة الغذاء وسلاسل الغذاء وتوقف هذه الإمدادات من ناحية أخرى. نعم. إذن برأيك يعني ماذا تتوقع أن يكون السيناريو القادم في ظل هذه الأجواء وهذه المشاحنات والخلافات الموجودة في العراق؟
يعني حلقة مفرغة. العراق بيدور في حلقة مفرغة. إيجاد تسوية سياسية في العراق يحتاج إلى إرادة سياسية حقيقية من كافة الأطراف في المشهد العراقي، يحتاج إلى يعني النظرة بشكل أعمق وأوسع للمصلحة العليا للدولة العراقية، يحتاج إلى أن يكون كل طرف مدركا لحجم المخاطر التي تواجه الدولة العراقية في الفترة القادمة والفترات السابقة. كل هذا يجعل الجلوس على مائدة حوار واحدة هي الحل السياسي الأنجع والأنجح لحل هذه المشكلة التي من الممكن أن يكون لها انعكاسات سلبية خطيرة جدا على المنطقة العربية، نتيجة أن المنطقة العربية الآن تحتاج إلى الدولة العراقية، باعتبار أن العراق كان لها دور محوري وكبير جدا جدا في الكثير من القضايا. عودة العراق مرة أخرى لدورها الريادي والمحوري سيضيف كثير جدا جدا للمحور المصري الأردني العراقي بعد استقرار الأوضاع في العراق. سيكون محورا دافعا للمحور المصري الإماراتي السعودي. نعم. كل هذه المحاور تخدم القضايا العربية وتعطي قوة للجسد العربي الذي يحتاج إلى هذه التحالفات التي تخدم مصالح الشعوب العربية. دكتور حامد، إذا كان هناك لا يوجد توافق بين الأطراف اللي المفترض أنها تشكل الحكومة في العراق، كيف سيعملون معا إذا تم تشكيل هذه الحكومة؟ ما هو يعني زي ما قلت لحضرتك، مقتدى الصدر يرفض تماما أن يكون جزءا من هذه الحكومة. رفض قاطع. الإطار التنسيقي يريد أن يكون التيار الصدري جزءا من هذه الحكومة، وبالتالي إذا توافقوا وشكلت الحكومة ستكون حكومة هشة وضعيفة وغير قادرة على تلبية المصالح للشعب العراقي، نتيجة التجاذبات والتناقضات الكبيرة بين كافة الأطراف. وعلى الرغم من أن مقتدى الصدر يريد أن تكون الحكومة العراقية والتي أراد وسعى بقوة إلى تشكيلها هي حكومة كفاءات وطنية بعيدا عن المحاصصة الطائفية، ولكن الإطار التنسيقي يتمسك بالعرف السائد في العراق منذ العام 2003 والذي يعطي أن تكون الحكومة حكومة محاصصة طائفية، وأن يعطي نسبة إلى المكون الشيعي ونسبة إلى المكون الكردي ونسبة إلى المكون السني. نعم. وهذه لن يرغب مقتدى الصدر، لأن مقتدى الصدر كان لديه رؤية في تشكيل حكومة كفاءات تكون قادرة على دفع العراق قدما إلى الأمام لتحقيق مصالح الشعب العراقي. نعم. احنا في نهاية حلقتنا بنشكر حضرتك دكتور حامد فارس، خبير الشؤون العربية، شرفتنا على شاشة النيل الأخبار، وكل سنة وحضرتك طيب بمناسبة عيد الفطر. وحضرتك بألف خير ومتشكر جدا، وكل سنة وأنتم طيبين يا نجلاء هانم. شكرا ليك يا فندم. شكرا. مشاهدينا، انتهت هذه الحلقة من برنامج المشهد. غدا مشهد جديد. إلى اللقاء وكل عام وأنتم بخير.